اللهم كما بلغتنا رمضان فبلغنا ليلة القدر واجعل دعواتنا فيها مستجابة. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا من فتح بابه للطالبين وأظهر غناه للراغبين وأطلق ألسنة الصادقين، ألهمنا ما ألهمت به عبادك الصالحين، وأيقظنا من رقدة الغافلين، إنك أكرم منعم وخير معين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم آمين.